ها راه ولد القحبات. انت تشوف فلسطيني كيتعدى على يهودي، خصك تجي تذبح دين امه، اضرب دين امه، رفع دين امه، عطي لدين امه. هذاك الروافه دابا اللي رادو كيضربوا داك اليهودي في هولندا، شنو الله عطي لدين باباكم مصيبه، ودايرين بها التراند. راه الجهل، كنقول لكم فيكم الجهل ولاد القحاب، وتحاموا في اليهود. وراه اليهود كيموتوا على المغاربه، راه هما العز ديالكم، راه اليهود هما العز ديالكم، راه ماشي المسلمين، راه اليهود هما العز ديالنا في المغرب. حنا الشيء الا بغيتي تكون عندنا دولة واعرة هي تصاحبوا مع اليهود، حيت اليهود عزيز عليهم الابهه والفخامه ويطلعوا بالحاجة الا حبيتيهم. اليهود عزيز عليهم تعترف بهم، تستعرف، نستعرف بك، تقولوا نستعرف بك، يهزك فوق الراس، يعلمك كاع الفعايل. اليهودي يعلمك دير الفلوس، يهز بك. فلسطيني والله يامك، وهذوك الناس ديال المشرق كلهم ولاد القحاب، يشرشمك، يحويك ويحوي ينيك طيز امك، يقول لك سمعتيني، ينيك طيز امك يقول لك ويزيد فيك. هذا خليو عندكم ديك الفلسطينيين للمغرب، جالس كيشرشم تما فيكم وفي الدولة ديالكم وفي الثقافة ديالكم. راه عايش عندكم تما واحد الفلسطيني تما مجوج بواحد الهريبه مغربية، راه كيشرشم فيكم دابا ساعة في الفيديوهات. كتشوف اليهودي، ما عمر اليهودي قال العيب في المغرب، سبحانك يا جليل. هاد الناس اصيلين، اقسم بالله الا اليهود اصيلين الاصل. المشرشمين ولاد القحاب هما الفلسطينيين، ولاد القحاب الشفاره السراق، داروا ما داروا قطاع الطرق ديال السعودية، نفس الشيء نفس المنهج، وباغيين يفرضوا وجودهم بالشمكاره. تعيش فلسطين، هز كرك روح تقود. الملك، الملك ملكنا، هذا نداء للملك وللدوله والاخنوش. انا ما كنعرفش شكون اللي حاكم الدولة في المغرب، ما كنعرفش شكون اللي رئيس الحكومة ولا شكون، ما عارفاش الوزراء وداكشي. اخنوش اللي تشوفوا داير شي مظاهره في المغرب كيقول عاش فلسطين، يا اخنوش يا سيد اخنوش، هز طبون مو وديه لفلسطين يحارب. هذه زعما على الرقبة ديالكم في الدولة في المغرب. اخنوش غير تشوف شي واحد طبون مو كيقول لك عاشت فلسطين والمظاهره فلسطين حره ابيه، هز طبون مو من سروالو هكذاك ورميه لينا تما يدافع على طبون امها اسرائيل حره وابيه. هزو هزو شعط دين امو لتما، قولوا ناقص واحد ناقص مشكلة، حنا تهنينا من بيطالي من شومور شفار، وعندك الحق حنا نعطيوك، ها حنا ننتخبوه ونزيدو نعاودو ننتخبوه. هذا فين ما يفتح صوت ويقول لك عاشت فلسطيزي حرة أبية، هزو صيفط دين امو لتما، قولوا سير تدافع على خوتك، ما عندك مكان معانا، حنا يهود، حنا اختي بغينا نكونوا يهود، حنا بغينا نكونوا مع القوة العظمى، خاطينا حنا ما ولاد القحاب. اليهود بالمعلقه د العسل لفمكم، وانتم ماشيين عند ولاد القحاب د الفلسطينيين. هما اصلا ما كرهوش يدخلوا الاسرائيل يعيشوا، هما اصلا ولاد القحاب. لو كان تشوفوا شنو تما، راه هما ما كرهوش يمشيو ولاد القحاب يعيشوا في اسرائيل، راه حكمهم غير ديك حماس د الزب، هما اللي مدمرين بعضياتهم، راه اليهود ما دايرين لهم حتى شي حاجة. سياسة حماس اللي حكمهم باش تستافد. اللعنة تنزل من السماء ولا تطلع مع دين امك بحال شي زب من الارض، فهمتيني؟ اللي يقول الحق تبقاو فيه. ما كنعترف لك باللعنه، ما كنعترف لك بالشيطان، ما كنعترف لك بالله، ما كنعترف لك بمحمد، ما كنعترف لك بالجنة والنار. عاوده غير الكرك، انا ما معاياش، انا ما معايا السلاكه الحقيقة. يلا بغيتيها غادي تسمعها، غادي نشوط لك بها وديناتك، ما بغيتيهاش روح تقود، سير تدافع على خوتك في الطيز. حنا مع اليهود، حنا مع اليهود، مع القوة العظمى، حنايا مع الناس الله الله la classe. وفين ما شتي شي فقير ما عزيزش عليه الناس ديال الفلوس يقول لك حنا مع فلسطين، سير تموت معاهم، ينعل طبون امك، سير طرطق، سير خراك ما يجمعوهش راود فلسطين، سير سير ينوك امك تما، سير. ايوا انت يا اختي، واش نتوما حنا في المغرب حنايا من ديما مع la classe ديال اليهود، يجيو دابا يبغيو يدعشونا، يبغيو دابا يدخلونا مع هاد الفلسطينيين المشرقيين. اش دخل دين امك وانت غير مغربي وهو غير مشرقي يا ولد القحبه؟ كنعاني سارق الارض ديال الناس وانت تدافع عليهم عليها. والله حتى اليهود مساكن بالله، مازال كيحترموا القوانين ديال الحرب، اما هما كانوا بامكانهم يديروا لهم النسف، يديروا لهم ابادة، يديروا لهم ابادة. عرفتي شنو يديروا لهم ابادة؟ كان عليهم يديروا لهم ابادة، ما يبقاوش. ما بقاوش فيك ديك الاطفال، يمشيو يقودوا، كلشي خصو يمشي. ما بقاوش فيا الاطفال، لا، حيت هذوك الاطفال غيكبروا غادي يكونوا مجرمين. دابا نتوما كتاخذكم العاطفه، ما كيبقاوش فيا انا دوك الاطفال، لا. يا اما يعوضوا كرهم يدخلوا يكبروا في اسرائيل.